يو السلام عليكم معشر الفنانين والفنانات. شحال من واحد باغي يتعلم الرسم من الزيرو ولكن تينقز النيشان يرسم الوجوه والاشكال المعقدة بلا ما يعرف اساسيات الفن. درسنا اليوم غادي يركز على اهم عنصر باش نرسموا اي حاجة واللي هو الخط. تغيير الخطوط هي اللي كتخلق الشكل ديال السيارة، الدار ولا حتى الاوجه الاشخاص. والسر باش ترسم خط هو كيفاش كتحرك يديك. المشكل الكبير اللي عند بزاف الناس كيحركوا غير المعصم وكتجي الخطوط مرتاحة ومايل. الحل حرك دراعك كاملة من الكتف الى المرفق للمعصم. الا شدينا قلم بطريقة مريحه وحركنا يدينا كاملة في حركة واحدة غادي تكون هذه هي النتيجة، بينما حركنا غير المعصم كتكون النتيجة بحال هكا. هاد التمارين غادي تساعدكم تبنوا الاساسيات وكل خط غادي يقربكم من الرسمة المثالية. غتاخذ ورقة وقلم وتحدد جوج النقط في الورقة وتصير بيناتهم بالطريقة اللي تعلمنا، وقوم بتكرار العملية شحال ما قديتي. مع 10 غادي يكون stream في ديسكورد اللي نطبق فيه التمارين معاكم وغنجاوب على الاسئلة ديالكم. ما تحرقش المراحل والمستوى اللي بغيت توصل ليه راه عنده وقته. تلاقاو في درس جديد وتهلاو.